بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. كيف تذاكر في أيام الامتحانات؟ أولا لابد من الاستعانة بالله سبحانه وتعالى، ولازم تهيئ الأمور عشان ربنا إن شاء الله يوفقك. فلازم تحضر المكان اللي أنت هتذاكر فيه، فلازم المكان ده يكون أوضة هادية بعيد عن دوشة إخواتك، نظيفة ومنظمة. ولازم تكون القعدة بتاعتك قعدة مريحة زي الراجل اللي قدامنا ده، ما تبقاش تعبان وانت بتذاكر. تاني حاجة تبعد عن اي شيء يشغلك، يعني زي الموبايل، زي التلفزيون، زي الفيسبوك، زي الكمبيوتر، لان ده هيضيع منك وقت كبير. ما تجيش تقول لي انا هبص بصة كده فتلاقي الموضوع سحب معاك 3 4 ساعات. الحاجة اللي بعد كده لازم تكون الإضاءة إضاءة مناسبة، لأن لو إضاءة ضعيفة هتلاقي إن كبس عليك النوم وعايز تنام. الحاجة اللي بعد كده إزاي هي طريقة المذاكرة، تذاكر إزاي. الاعتماد الأساسي بعد ربنا سبحانه وتعالى على المدرس، فلازم تركز مع المدرس بتاعك، هيديك في الأيام دي حاجات مهمة وتسأله لو أي حاجة واقفة معاك، حاجة صعبة. الحاجة اللي بعد كده إنك أنت ما تذاكرش وأنت تعبان، تحاول تاخد قسط من الراحة، ما تبقاش زي الراجل اللي في الصورة ده. الحاجة اللي بعد كده إنك أنت تنام كويس عشان تقدر تذاكر كويس. لازم تاخد قسط من الراحة عشان المخ يرتاح والجسم يرتاح، وتبدأ بالمادة المفضلة والموضوعات السهلة زي العلوم مثلا، وتاخد أهم الموضوعات وأسهلها في البداية. بعد كده ذاكر بأسلوب اللي يعجبك. في ناس بتذاكر وهي واقفة، ناس بتذاكر وهي ماشية، ناس تحب تطبل وهي بتذاكر. براحتك، اللي انت عايز تعمله اعمله، أهم حاجة تذاكر. فالمذاكرة كل مادة بتختلف عن المادة الأخرى في مذاكرتها. في ناس بتذاكر التاريخ غير الجغرافيا غير العلوم، كل ده مادة مختلفة عن التاني. الحاجة الأهم إن أنت تحل امتحانات الأعوام السابقة. عندك مثلا مذكرة فيها 30 امتحان، هتحل الامتحان الأول وتطلع إجابته المذكرة، الامتحان التاني وهكذا. كل امتحان مثلا فيه ولنقل 30 نقطة، هتلاقي نفسك بتعيد على 30 نقطة، وكل معلومة جديدة بتضيف لك، كل فكرة جديدة لو حاجة مش عارفها اسأل المدرس بتاعك، هتلاقي المعلومة ثبتت معاك والموضوع بقى سهل. وكل ما تحل امتحان كل ما ثقتك في نفسك هتزيد، وكل الموضوع بالنسبة لك ما هيبقى أسهل، ومع التكرار هتلاقي المعلومة ثبتت. أنا بقول لك ليه تجاوب من المذكرة؟ عشان المعلومة الأساسية والإجابة النموذجية تبقى أنت حفظتها صم. امتحان مع التاني مع التالت هتلاقي نفسك حفظت المنهج كله بكل سهولة، وده هيوفر عليك ان انت تذاكر درس درس. يعني انت هتذاكر كده بالامتحان كله فهتمر على المنهج كله بسرعة، غير لما تبقى بتذاكر درس درس هتلاقي نفسك مليت وحسيت ان انت ما خلصتش المنهج وبدأ الموضوع يفلت من ايدك. مع خالص تمنياتي لكم بالنجاح والتوفيق، يا رب نكون وفقنا في الفيديو البسيط ده، وبتمنى لكم كل توفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع مستر أحمد حمدي.